الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حيث لك قال معاذ وغلقت الأبواب وقالت حيث لك وغلقت الأبواب وقالت حيث لك وغلقت الأبواب وقالت حيث لك وقالت حيث لك وقالت
إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس
كان توابا إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد